من خلق الله؟ ايه، خوش سؤال. من خلق الله؟ نقول ايه خوش. افترض انه انت خلقك ابوك، ابوك خلق جده، جدك خلق ابوه، الى ان نوصل المن؟ الادم. ادم منو خلقه؟ الله منو خلقه؟ ايه ما يخالف، افترض واحد غيره، هذا الغيره منو خلقه؟ انت عقلا لازم توصل وياي الى نتيجه انه اكو واحد هو افاضل خلق بس ما حد خلقه، هذا اللي هو الاول اللي خلقهم كلهم وما حد خلقه هو الله. انت شو تسمي؟ شو تريد تسمي؟ روح سمي. انت مشكلتك وين الحكي وين الكلمه، لو مشكلتك وين الحقيقه؟ احنا سالفتنا مو وين المفردات يا اخي، احنا سالفتنا وين الذات. اذا الفرضيه انه واحد خلق الثاني والثاني خلق الثالث والثالث خلق الرابع الى ما لا نهايه، فرضيه باطله واحتمال سخيف لا يصمد امام العقل، والعقل يبطل التسلسل. ما يصير تسلسل باطل هذا، لانه ما يصير واحد يخلق الثاني، واحد يخلق الثاني، والنتيجه.